ايهاب المالكي انت بباله حسك. وين ما اروح واذا وياي تمشي شلون تبعد؟ انت ببالي حسك وين ما اروح واذا وياي تمشي شلون تبعد؟ اش ما تلتفت عين القاك موجود، ويتراوالي وجهك وين ما صد. اغمض والقى ظلك يمشي بالعين، بحيث من اردجيك برمشي تلبد. وانوط عن خيالك واقترب ليك، وتتلاحقك روح تصير لك سد. حيرة وما عرفت شلون وياك تصفى ويمشن احساسيا بالضد. علي يصول شوقك وانا لاقيك، وعليك خيول ضعف الجامحة تهد. جرح وياك ما راويته للغير، مو قصة شماتة وخوف من ند. حلو جرحك واحس تعلقت بيه، واحس بلا تشوف عيون تحسد. لو كل جرح يشبه جرحك يصير، الا احلف يمين جروح ماشد. اسد بابك بقلبه بغفلة الروح، وتفز مرعوبة روح تصيح شو السد. أنا كل تناقض وانقسامات وصراع وفوضوية وموجد وجد، بحيث انشطر شخصيتي أنا وياك. أكرهك واللي يحبك يمي يقعد. أحط موعد النسيانك وجردود، أحط للموعد البي ننسى موعد. بشت حالات زعل الصالح وياك، سماي نجوم بيها وغيم يرعد. وجيك وباعتقادك جاب نثار، وانا منبعد عليك يجيب من الود. وثور بدمعتي ويتراجع الشوق، وطعم شفايفك بالريج يصمد. بعدك وافتهمنا، وثور بدمعتي ويتراجع الشوق، وطعم شفايفك بالريج يصمد. بعدك وافتهمنا، طيفك شبيه قبل ما سامعان الطيف يبعد. خفت على لا يمر وجفني مطبوق، قمت حتى من انام عيون ماسد. الله. بعدك وافتهمناه، طيفك شبيه قبل ما سامعانه طيف يبعد. بعدك وافتهمناه، طيفك شبيه قبل ما سامعانه الطيف يبعد. خفت على لا يمر وجفني مطبوق، قمت حتى من انام عيون ما سد. كانك شارد ودمعات العيون عليك بين اللي يمرون تنشد. ناس هوايه اللي يدخلون بالروح، ولكن ما حد يظل كلها تشرد. وراك تصير وحشة موت بالروح، بس ما يخاف بروح يقعد. حلو وجه الفرح، ناس هواية اللي يدخلون بالروح، ولكن ما حد يظل كلها تشرد. وراك تصير وحشة موت بالروح، بس ما يخاف بروح يقعد. حلو وجه الفرح، بس شفتي تقول كبت وبطلت قمصان ما قد. تسألني من الوياي بجفاك على دمعتي لو على الموت تقصد. اطمئن ما اشوف وجه عيون ما بي، على دربك عيون متانية ترد. حسب تطول مسافة الزعلة وياك، خطوة وبيها كنا شوية نبعد. كل ما نمشي بيها انفاسنا تضيق، ما تكمل الخطوة للهوى الرد. حجر صدك بماي الواهس يطيح، ثواني ويصفى خلقه وزعلي يركض. تعال الشوق هم بي فزعة مرات، لهذا على اللي يموت دموعنا تهد. تعبنا الاصابع خلها ترتاح، قضينا الفرقة كلها بيهن نعد. على سم بالاسرار وباكر يجوز، بيها جفوف اللي يشمتون تحصد. انا بلياك وقت ساعة الموت، بس يا لحظة مو تمام محدد. الله يساعد قلبك.